هو رزق، نوع من رزق الله لينا، هو حب الناس لك. إلا حبك الخلق وزرع الله لك القبول في الدنيا، قبول في الدنيا، فعلم أنه غيكن لك كل من شافك أو سمعك حب. وإلا حبك الغير فغتشوف منه إلا الإحسان، سواء بالقول سواء بالفعل. القول كيحييك، الإحسان بالقول كيحييك، حيت كاين اللي قال لك كلمة كيحييك، والإحسان بالفعل حتى هو كيحييك. جميل أنك تشوف أنه الناس ما كتشوفهمش، ما كتعرفهمش، مجرد أنه تلاقيتو في عالم الروح وتجلى هذاك اللقاء في أرض الواقع باتصال. محببات القول، محببات القول اللي كيعبروا على الحب ديالهم بهدايا كتوصلنا. بالنسبة لي أنا ليس لها ثمن، ما كتقدرش بثمن، حيت هذاك أجمل رزق كيعطيه لك الله، الحمد لله. دائما دائما نطلب الله أنه يحبب الخلق فيا دائما. هدية رائعة جاتنا من عند محب البيت القول من السعودية، الله يفتح لها أبواب الخير والله يقضي الغرض ديالها والله يحبب خلقه فيها. نبداو، شاركتها معكم حبا فيكم أكيد وفرحة بالهدية. من بين بزاف الهدايا اللي كيوصلونا، غير كاين اللي كنكونوا ليهم مشغولين شوية، داكشي علاش ما كنصورش فيديو. اول حاجة غادي نبداو بيها هي عباية. يا سلام يا سلام، عباية فنه كتحمق، راني قيستها وجاتني غزاله. المرة غنلبسها ونطلع بها في فيديو ان شاء الله. شكرا شكرا بزاف، شكرا سعاد، شكرا بزاف. ما شاء الله ما شاء الله. عود، وانا عاشقه العود بزاف. البخور الطيب، بخور الجنة. هذه ساعة نسائية رائعة فنه. شكرا شكرا. اللي غنطلب الله عليه انه يحبب خلقه فيك ويقضي الغرض ديالك، ونطلب من الله يدير بحسابك من سابع سما كيف ما دايرة بحسابي. هذه مباخره سعاد، الحب جميل والله، اجمل حاجة في الدنيا ممكن نعيشو هي الحب. الحياة بالحب خيبه، حب صحابك لك، حب عائلتك، حب جيرانك، حب ولادك. لبال الحجاري، شكرا شكرا شكرا. هذا عود كمبودي معاه مسك العود، ما شاء الله. وحتى طاقيا، كيف تطاقيا هو واحد ترددات جميلة، لا بالنسبة اللي كيعطي لا بالنسبة اللي كياخذ. ملي كتسالم انت واحد الهدية من عند محب ما كتفرحش؟ كتفرح. كذلك اللي كيعطي، اللي هو حب العطاء، ليس بالضرورة عطاء مادي، سواء عطاء مادي سواء روحي سواء نفسي، كيف ما كان هذا العطاء. حب العطاء راه نعمه ورزق كيرزقو الله لمن بغى. كاين اللي كيعطي الكثير كيعوضو الله حبا في الله، نوع من إفشاء الإحسان، يعني جزاء الإحسان إحسان. وكاين اللي بالمقدور ديالو أنه ما يعطيش، كاين اللي كلمة طيبة ما يقولهاش، كلمة زوينة ما يعطيهاش لك، فما أدرك أنه كيهديك. كاين اللي نظرة زوينة ما يشوفهاش فيك، فما أدراك أنه هذيك هدية. إذا هذا النوع من العطاء راه قوة. ليس بالضروري أنه الغرض ما، لا. وهذا الشيء كنشوفوه في بيت القول، يعني محبين ما عندهمش غرض في بيت القول. شنو هذا الغرض اللي كاين في بيت القول؟ مجرد حب، غير القيمة ديالو الرد ديالو عظيم. فهمتوني؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا القصد ديالي. كيف كيقول واحد السيد انه راه كاين اللي كي يطيب قصريه ديال الكسكسو ما يقدرش يخرجها، تبقى فيه تعز عليه. سعاد دائما حاجة خاصة. عود كمبودي ومسك العود. حقيقة كاين بعض الأشخاص اللي كيغلبوك والله وكيعجزوك، حيت أي قول أو أي كلمة غتقولها في حقهم ما غتوفيش الحق ديالهم. تشكر الله، كتبقى تشكر الله. هذا دهن، هذا دهن مختلف. كاين دهن المسك، المسك، كاين العود، كاين عنبر، مختلف ما شاء الله ما شاء الله، الحمد لله. هذا زعفران، ياه وعلى عشقي في زعفران. لا بالنسبة لنشربو، لا بالنسبة للتجميل، لا بالنسبة للتجميل، لا بالنسبة اننا نشربوه. اتاي انا ما يحلى الا بزعفران. ما شاء الله ما شاء الله، وعلى فرحتي به. هذه الساعة هذا زيت اللبان العماني. المهم هذه مواد جميل زوينة زوينة. هذه زيوت ومقطر الورد، وهذا عطر، وهذا بلسم الشعر. داكشي رائع ما شاء الله. وهذا حتى هو وهذا حتى هو لبان حوجاري. وانا مع كنموت على العكر، كنموت على المكياج. ويلي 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 ويلي، عشقي عشقي. شوفوا الصباغه شحال زوينة، هذه حمقاني عن اللون. ماسكارا، ما شاء الله. دابا شكون اللي غيتصرف على الماكياج؟ غيقسموا معايا. شروق عندي تموت على الماكياج. اوريه لها ملي كانت صغيرة، اوريه لها صافي وخفية ما شاء الله. شكرا، بارك الله فيك. وكيف قلت لكم انه ونهيو كلامنا او فيديو ديالنا، بنتمناو ليها السترة والسلامة والسعادة. ثلاثة بأمر الرحمن نطلبوه من الله يجريهم في يدك وفي حياتك وبين يديك، هو السترة والسلامة والسعادة. دو ثلاثة السينات. السترة أنك تبقي محفوظة بأمر الرحمن من شر وكيد ومكر شياطين الإنس والجن. والسلامة أنك تسلمي، والسعادة أنك تسعدي. هادشي اللي كنتمنى لك. شكرا، كنتمناها لجميع محبي بيت القول. شكرا لكم بزاف، كنبغيكم، تبارك الله عليكم.